خلودي، هو لانه انا احبك. اتمنى انت واهلك واهل اهلك اخليهم نص قلبي. شفت وليد، مو قلت لك خوش رجال، انسان طيب يحبك. طبعا لا اشوفه دورات عصبي، بس قلبه كلش طيب. طبعا هذا قلبه طيب. طبعا. هذا لو قلبه طيب مو يشمر الاثاث مالي بالدرب. صدق؟ ليش استاذ سالم؟ انا ما شمرت اثاثك اعتباطا. ها؟ لا، حتى اجيب لك اثاث يليق بمقامك السز. والجام؟ ايش بيه؟ اكو واحد يشيل الجام بالصيف بشهر شباط وآيار، تخليني اموت من الحر والبرد. شنو شباط شنو تموز؟ تصوري انا هسه سميرة، هسه انا ما عندي ربيع بالشقه، زين انا شلون راح انمو بلا ربيع؟ اصير مثل هذا شلون؟ استاذ سالم حرام عليك، ليش شلت الجام؟ بابا، انا شلت الجام حتى اجيب له جام مظلل يرى ولا يرى. جام مظلل؟ طبعا. ايه، ما انا مدير ضريبة الدخل، جام مظلل. والمي؟ مي. إيه. وللسنتين قاطع عني المي. صدق وليد؟ قمت من اروح للدار الموظفين يلبسون اقنعه مال غاز. ليش؟ ريحته طيبة غير. حرام عليك استاذ سالم، سنتين ما غاسل. كذاب، لعد ذاك العيد منو غسل؟ غسلت بالعيد؟ مرة واحدة. اي كافي، رقع يا اخي ما رقع. خلاص استريح. عيني وليد، تفضل استريح على مود نكمل موضوع الخطوبة. ايه، موضوع الخطوبة. تفضل. إيه، يلا. ما ايش فيك؟ احبك. والحب اللي لزيك؟ ما بيها شيء. تحبيني بقلبك الا امشي امشي. على كيفك وليد، ليش تكسر بخاطرك خطيه لين تحبه؟ لا سي سمير، احنا بعائلتنا ما عندنا هيك حب. نعم. احنا هاي لازم من اتزوج ورا 40 سنة يلا تقول لي مساء الخير. هلو. نوبه تقول لي احبك؟ طبعا. انا ابويا. اي. ابويا يحب امي كان 70 سنة. نعم. وبالاخير جدي وافق وزوجهم. زين. خطيه ورا ما تزوجوا باسبوعين ماتوا. باسبوعين ماتوا؟ إيه. لا انت شلون جيت؟ مرت ابويا جابتني. تفضل استريح. سيري ثقيلة. تفضل. شكرا ست سميرة على هذا الاستقبال. تفضل استريح. ارجو ان اكون عند حسن ظنك ان شاء الله. اكيد. ايه أكيد. استريح استريح. شكرا.